مرحبا، اسمي محمد، تقني الهواتف الذكية وأجهزة الكمبيوتر. لدي خبرة طويلة في هذا المجال، حوالي 24 سنة أو 25 سنة في هذا المجال، يعني إصلاح الهواتف الذكية وأجهزة الكمبيوتر. في قناتي صنهاجي تيك ستجدون أشياء كثيرة تستفيدون منها، برامج، تطبيقات، أشياء كثيرة ستجدونها في هذه القناة. كذلك مساعدة في تحقيق الربح، سواء من اليوتيوب أو انستغرام، فيسبوك، تيك توك، يعني وسائل التواصل الاجتماعي، وخصوصا الناس المبتدئين في مجال اليوتيوب. نعطيكم أخبار جديدة ونصائح كذلك، وحتى من الناحية التقنية نقدم لكم البرامج الجديدة بخصوص أجهزة الكمبيوتر والتطبيقات الجديدة فيما يخص الهواتف الذكية، ونشرحها لكم بالتفصيل. في هذه القناة سنكون معا ونستفيد من بعضنا البعض. أي استفسار، أي تساؤل، أي مساعدة، أنا رهن إشارتكم. لدي قناة أخرى ولكن فيها بعض المشاكل، فلهذا قررت أن نعمل هذه القناة خاصة بالتقنيات، لا تدخل في مجال الأخبار أو السياسة. لهذا كونوا معنا في القناة، ما نسوناش بالدعم ديالكم باللايك على الفيديوهات، وكذلك الاشتراك اللي مشتركش، زر تفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد. نتمنى أكون عند حسن ظنكم، وكذلك رأيكم يهمنا كثيرا، وأنا كذلك نستفد منكم كثيرا. إلى اللقاء.